مساء الخير. النهارده معانا انبوكسنج جديد لساعة سمارت ووتش من شركة فوسيل، اخر اصدار ليها اللي هي جنريشن 5. السوفت وير بتاعها 4.4 اندرويد، كوالكوم سناب دراجون 3100. الرامات بتاعتها 1 جيجا، يعني عالي جدا طبعا بالنسبة لساعة. مساحة التخزين بتاعتها عالية جدا، 8 جيجا بايت. دي حاجة حلوة جدا، تقدر تحط فيها كام أغنية لو انت بتجري أو انت عايز تستخدمها. تعالوا نفتح البوكس. ادي الساعة، نشوف معاها ايه. العلبة حتى نفسها عجبني، يعني عاملين تصميم فيها حلو. ايه معاها؟ كتالوج، احنا مش محتاجينه، كتالوج بجميع اللغات. ده كويك ستارت جايد، بيقول لنا ازاي نستخدمها. تمام. الشحن، شارج اند باور اون، داونلود اند بير، عن طريق برنامج اسمه وير او اس باي جوجل. طبعا نقدر ننزله من عن طريق اب ستور او جوجل بلاي. تعالوا نفتح الساعة ونشوفها. الشاحن في العلبة من جوه هنا، ادي الشاحن بتاعها. زي ما احنا شايفين هنا اهو في نقطتين، تمام، دول اللي هم عبارة عن الكهرباء اللي هتوصل الساعة. تعالوا نشوف ازاي توصيل وكل حاجة. نفتح ادي الساعة. كمان انا اللي عجبني في الساعة دي ان هي مش زي الساعات التانية اللي هي تديك شكل ان هي سمارت ووتش، لا، دي انت تقدر تلبسها في فرح، تلبسها في اي وقت، اي مناسبة، لانها هتديها شكل ساعة قيمة وفخمة جدا. الاستراب حتى هنا شكله شيك ومختوم عليه كلمة فوسيل. ادي مكان السنسور اللي هو بتاع ضربات القلب، وفي نفس الوقت مكان الشاحن. لو تاخدوا بالكم في خطين داير جوه سيلفر، دول بتوع الشحن، اللي هو عن طريق النقطتين دول لما نيجي نوصلها كده ماسك ماجنتيك. تمام. وفي اي اتجاه، مش نظام اتجاه معين انا اشحنها، لا، في اي اتجاه تقدر تشحنها. طيب تعالوا نفتح الساعة ونشوفها. هنحس بفايبريشن كده اهو، هتفتح على طول. طيب ايه تاني ميزة؟ هنا السبيكر، تمام، دي حاجة ظريفة في الساعة جدا طبعا. وادي هنا المايك، لو تاخدوا بالكم نقطة بسيطة جدا، والمايك التاني اهو، حلو. والساعة دي الميزة فيها ان هي ووتر ريزيست 3 ATM. ايه 3 ATM؟ اللي هي اقدر ننزل بيها غطس 1.5 متر لمدة 30 دقيقة. طيب ادي كده الساعة فتحت. اوكي، هنحتاج نوصل التليفون بيها. تمام. هنختار اللغة اللي احنا محتاجينها. حلو، نقول له agree terms condition، ومن هنا هنوصل الساعة على التليفون. أول ما فتحنا البرنامج محتاج هو اللوكيشن. اوكي، هنضيف الساعة، نقول له added new watch، agree طبعا. اوكي، connect اهو، ارى الساعة HR0714، هيبدأ يعمل connection ما بينها. حلو قوي. هيدينا هنا الكود اللي هو بيظهر على الساعة، فبقول له allow، اللي هو allow access to your contact and call history. نقول له pair connected، توصلت. طيب ايه تاني مميزات الساعة؟ فيها NFC اللي هو نظام الدفع. دلوقتي كل حاجة ماشية عن طريق الدفع الإلكتروني، عن طريق جوجل باي أو أبل باي. فأنا لو مشغل الاتنين دول، أو على حسب أنت مستخدم أي تليفون أندرويد أو آيفون، هتقدر تدفع من عن طريق الساعة. وفيها كمان Find My Phone، لو أنت مش لاقي التليفون بتضغط على زرار أنت بتحدده، تو بوتن دول بتحدد ايه المميزات بتاعتهم، اذا كان ده فتنس، اذا كان ده فايند ماي فون، على حسب انت محتاج بالظبط. طيب وطبعا فيها كمان ميوزك كنترول، يتحكم في الميوزك، لو انت مشغل الميوزك بيتحكم فيها. هنا بيقول لي ان هو هيعمل اكسس لكل الداتا بتاعتي الخاصه بجوجل، فبقول له نيكست. في مزايا كتير في الساعه. اول حاجه حجم الساعه نفسه 32 ملم، حجم الساعة 44 في
1.2 اللي هو ايه الحجم هنا، فهي تعتبر مش ضخمة، معقولة. الاستراب 22 القطر بتاعه، وزنها حوالي 99 جرام و8 كده. بيعمل كوبينج يور اكونت على الساعة، كده هيحط لي معنى صح، هيخلي الساعة عبارة عن تليفون مصغر. وفي الساعة هنا كمان في بلوتوث وواي فاي. أول طبعا ما عملنا كونكشن ما بين التليفون والساعة، كل حاجة خاصة بجوجل تمام أو بالتليفون بقت في الساعة. طيب مثلا هنا أول حاجة بيقول لك إيه، نقدر نعمل تليفونات، ميكا كولز، نقدر نبعت رسائل من عن طريق الساعة. فبقول له allow على الكونتاكت والفون لوج والاس ام اس والكالندر، فبقول له allow على كالندر. وطبعا النوتيفيكيشن اللي هيبعتها لي كل مرة لو على البرامج اللي انا بحددها له كمان، يعني اقدر احدد له ايه البرامج اللي تديني نوتيفيكيشن عليها تظهرها على الساعة عشان ما يستهلكش بطارية كتير. طبعا اللوكيشن عشان اقدر اعمل find my phone. دلوقتي بيعمل finishing up. كده هو خلص كل حاجة. you are all set. تمام. تعالوا نشوف مزايا الابليكيشن. اول حاجة طبعا هنا بيديني البطارية بتاعتها قد ايه، 32%. وهنا watch faces، اقدر احدد كل دي وشوش. هنا في نوتيفيكيشنز، ايه نوتيفيكيشن اللي هتظهر لي على الساعة من البرامج اللي انا بحددها. لو انا ضغطنا هنا اهو change watch notification، هنا الست اللي هو عاملهم اوتوماتيك دول بيظهروا على الساعة. الباقي انا مش محتاجهم، يعني اللي انا مش محتاجه بعلم عليه كده واروح اقول له مش عايزه، مش عايز ده، وهكذا. طيب ايه تاني هنا هنستفيد بيه؟ advanced setting. تمام. هنا بيقول لي الساعة تبقى دايما ظاهر عليها الرقم تلت تو اووك. يعني ايه تلت تو اووك؟ انا لابس الساعة كده مجرد بس ما اعمل كده اهو تنور، وادي الساعة اول ما فتحت. تعالوا نكتشف الساعة نفسها. ده الانترفيس بتاعها، الشكل العام بتاعها وهي مقفولة، او معنى صح والشاشة مطفية. اضغط انا هنا كده على الزرار، دي التفاصيل. تعالوا نشوف ايه اللي فيها. نعمل سوايب داون. هنا السبيكر، دي علامة البطارية. انا هنا بحدد البطارية انا عايز استخدم ايه، نظام ديلي مود، اكستند مود، تايم اونلي اللي هو دي بس الساعة، او كاستم مود انا بحدد انا محتاج ايه. هنا هيقفل لي الساعة، مش هتشتغل غير لما اعمل الباور. طيب ايه تاني؟ ده الزرار في النص don't disturb، نظام اللي هو don't disturb. اوكي. وهنا فلايت مود، وهنا عشان انا كنت مشغل اغاني فاقدر اشغلها مباشرة من هنا. طبعا زي احنا شايفين اهي ظاهرة، واقدر اغير اغنية من اول اللي قبليها اللي بعديها وهكذا. واقدر كمان اتحكم في الصوت، اوطي الصوت واعلي الصوت اذا وقفت الاغنية. طيب لما انا اعمل سوايب اب، حلو، بيديني النوتيفيكيشنز الموجودة عندي هنا اهو، اذا كانت واتساب او اي حاجة ظاهرة لي، واقدر اعمل كلير اور. وفي نفس الوقت انا اقدر اعمل ريبلاي من هنا، في كويك ريبلاي هو جاهزة تبقى اوكي يس نو او ريبلاي. واقدر اذا كان انا عايز عن طريق السبيكر ثانك يو، ادي قلت ثانك يو كتبها لي، واروح اقدر ابعتها واقول له صح هتتبعت. تمام. طيب ايه تاني؟ لما انا اعمل سوايب بيديني هنا الساعة والتاريخ والطقس ودرجة الحرارة. وفي نفس الوقت كمان في حاجة ظريفة بتديها لنا في فصل، كل يوم بتلاقي زي كوتس كده هوت عن اي حاجة بتظهر. طيب في حاجات حلوة تانية فيها اللي هو جوجل اسيستنت. اعمل سوايب هيبقى ميكروفون. واتس تايم ناو؟ 6:37 p.m. قال لنا الساعة والوقت والمكان العنوان بالظبط. طيب
لو انا عملت سوايب from right to left هنا هيقول لي ان انا عايز اقدر ادخل على جوجل فيت. هضغط انا هنا اهو، هيروح يعمل لي اكسس على جوجل فيت عشان اقدر احدد لو انا عايز اجري، عايز اعمل رياضه معينه، اروح الجيم. لازم يعمل اكسس على كل الاكتيفيتي اللي في الساعه. اهو تمام. اوكي، هنا بحدد الطول والوزن واقول له اوكي. تمام. هنا بيدينا الاكتيفيتي، احنا محتاجين اكتيفيتي قد ايه، الهارت بيت قد ايه في اليوم، وهكذا. ايه تاني هنا اهوت، هنا زي ما احنا كنا شايفين في الساعه من شويه الطقس بوضوح اكتر، يعني 20. وهنا الكالندر بيديني ايه اللي عندي النهارده. ولو ضغطت هنا اهو هيديني كل البرامج. والحلو هنا اهو ده نظام رولينج سموز، ناعم جدا وحساس جدا، يعني بتجري معاه بس مجرد ما بمشي كده بتتحكم. جوجل باي، فون، سيتنجز، سبوتيفاي، كل حاجه، حتى ترانسليشن ان هو موجوده فيها، والمنبه والبلاي ستور كمان موجود. نخش على السيتنج، ديسبلاي، تشينج واتش فيس، بنلاقي علامه الترس وبنضغط عليها هنا اهو. تمام. انا اقدر احدد هنا اهو، هو مديني علامه الهارت بيت وعلامه جوجل سيرش، اقدر اغيرهم. اضغط عليها واقول له انا محتاج ايه، كلوك، كونتاكت، فيت، ويذر، يعني ممكن احط ويذر هنا بدل السيرش. وايه تاني، البوب كولر، الالوان انا محتاجها ايه، اقدر اغير الالوان اللي محتاجها. الباك جراوند ايمج اقدر اغيرها. تعالوا نغيرها مثلا من عن طريق الفيسبوك او السوشيال ميديا او الانستجرام. تعالوا نختارها مثلا من الفيسبوك. هنا بيقول الناس بتدخل على التليفون عشان اعمل اثورايز ليها. بخش على التليفون بيفتح لي اللينك بتاع الفيسبوك عشان اعمل كونفirmation ليها. sunlight post اللي هو ايه، لو انا في الشمس فهو اول ما يحس ان انا في الشمس بره يقدر ينور الشاشه بوضوح عشان اقدر اشوف ايه التوقيت وكل حاجه. الساوند، الميديا فوليوم عاليه قد ايه، ادي الصوت بتاعها. طيب تمام. الارم فوليوم، منبه. تمام. رينينج تون بعليه. واتش رينينج تون بيديني الشكل، النغمه نفسها مثلا. اوكي. اب نوتيفيكيشن احنا شرحناها من عن طريق التليفون. ريجسترز اللي هي لو انا تلت ووك اللي احنا زي ما قلنا، لو نعمل كده هو تنور. تاتش تو ووك مجرد ما المسها. اوكي. كونكشنز هندخل عليها اذا كان بلوتوث، واي فاي، ان اف سي. واللوكيشن هسيبه مفتوح لو انا عايز اعرف مكان التليفون فين بالظبط. والاكسبيليتي مش هنحتاجها. اوكي. ممكن نحتاجها بس لو انا عايز اقول له ايه، باور بوتون اللي هو الزرار ده يعمل لي تيرن اوف للمكالمه او يقفل المكالمه بمعنى اصح. الجنرال هنا بيعرفني بس ان هو ايه، شو دوتس اللي هو مثلا انا ما قريتش رساله فيبين لي ايه ان في رساله عندك ما اتقريتش. والستورج بيعرفني ايه البرامج اللي عندي. طبعا انا عن نفسي بعشق الساعه دي لان كان معايا فوسل جنريشن 4، بس كان 4 كان فيها مشكله في الشحن، بس هي كانت ممتازه. بس مشكلتها الوحيده في 4 كانت الشحن، اللي هي الجزء اللي ورا ده كان بيطلع. في جنريشن 5 عالجوا المشكله دي وبقت احسن من جنريشن 4 بكتير. اولا انا عجباني التصميم بتاعها، ستانلس ستيل مش رابر او هيدي لها شكل ان هي ساعه عاديه او ساعه سمارت ووتش. لا، دي ساعه تشوفها كلاسيك شيك، تقدر تخرج بيها في اماكن، تلبس البدله عليها، كل حاجه تبقى تمام. وفي طبعا منها الوان، وفيها كمان للنساء البنات اللي هي تحب تلبس الساعات السمارت ووتش موجود منها الوان للبنات كمان. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. يا ريت ما تنسوش لايك وشير، سبسكرايب والكومنتس لو انتوا حابين تعرفوا تفاصيل معينه او عايزين ريفيو عن حاجات معينه. شكرا، نشوفكم الحلقه الجايه.
مع السلامة.